يمه يمه، غسانة خربت. خو انت من يوم خلفتك لي هسه ما يوم جبت الخبر بيه حظ، بؤرة بؤرة مال فقر، مستنقع فقر. دي خابر مصلح لو شوف شنو، خلي يشوف شنو بيها ما بيها. يتخسى. طب مصلح للبيت ما موجود، وش انا جاني بيت باخر عام، ليش عايش عايزني؟ ايش بيه؟ والله ما حد مصلح لسه غيري انا، ما حد مصلح ذاك. تنجاب انت الثاني اثول البين. بابا انا التمست باخر اطلال الكلمات امي عدم احترام وتقدير الك، وينها؟ وين شخصيتك القوية وينها؟ يا ولي على من حكيتي؟ عمر انت وجهالي بعد روحي، مو عليك والله مو عليك، انا قصدي انشب المي بالقاع، البارحة ابنك شب المي بالقاع وما مسحها، تتظاهر انت؟ عمر انت وجهالي شلون احكي عليك؟ امي داني، وانت حقير لا تتلمس وياي، تلمساتك لا تسويهن وياي، ترى جيب النعال وخليه يتلمس على طول جسمك، العب ساحة وميدان، لا تتلمس وياي. انا اصلا يسموني درنفيس الفحص، انا وعمري سنتين كانت لعبتي المفضلة جوزة الكهرباء، احط اصابعي بيها. شو اسمها لعبت؟ يا بعد جيوب الانفيه، عمره حياتنا ما جبنا مصلح وانت موجود، هسه راح تجيب مصلح وميدانه، انت موجودة بالخير والبركة. بابا انا استشعرت بكلام امي للمرة الثانية عدم احترام وتقدير لك، قصدي ان انت محكي ما عندك فلوس، ربع نعاي ما عندك، يعني واحد حافي صافي دافي، ما عندك فلوس، محسلك، وين شخصيتك؟ وينها؟ انا اللي محسلك؟ انا ما عندي فلوس؟ وش انا مغرقك فلوس؟ مبلبط استبلبط بالفلوس. بعد روحي انت انا شو قصدي؟ والله ما قصدي الشيء، انت اصلا مغرقني بالفلوس، انا مطوفه بالفلوس، انا دا اغرق، طوفت بالفلوس مالتك، وانت الثاني يا ابن الحباب، حساحيتك وشعاريرك ضمهن، لا تطلعهن وياي، ضمهن لا اضم ملامح وجهك، اضم لك اياها، انت تركز وياي، واحد الصورة اضم ملامح وجهك. ها بابا تشوف زين تشوف. هسه ليش ما ينفتح؟ هاي شنو هاي؟ يفتح. يا الرب يا الرب. نظام عدل زمان. وانا ايش علي يا بابا؟ وانا ايش علي؟ مو قلت لك ما تدبرها، جيب مصلح، الا ايش دخله؟ بعد روحي.